سلموا حالكم، البيت محاصر. العساكر جايين لعنا. Aldı ol şahı cihanı ol zaman, Sidre'den gitti götürdü hemen, bir feza oldu o demde. خليك وراي. انت سناء خانم؟ ايه انا، شو في؟ وين بنتك؟ أمي شو بإيدك؟ في مرة نسيته، ما بعرف شو فيه. اتركه، ما دخل. حرام، خليني اروح اعطيه اياه. احمد تعا، وين رايح؟ يا خالة، نسيتي شنطتك. يا أمي، إلى خيركم يا أمي، من شاء الله. يا أمي، قوم شوف شو في، يلا الله بسرعة. لا أخي، استنى. يا ربي دخيلة. والله غريبة، منين اجى هالصوت؟ شو فعلا ما في حدا، مو مبين شي بنوب. شو عم بيصير؟ فهموني، هلا بدي أعرف. رشا، ليش القنبلة ما انفجرت بالجامع؟ وأنا شو بيعرفني؟ عليكم أن تدعوا للمحافظة. شو طلع في شو صار؟ الحمد لله، وحافظنا عليها يا رب، لأن الله مع الجماعة. قوموا لشوف، تحركوا. حاضر زيدان. يلا رشا، قومي بدنا نهجم على الجامع. شو؟ طيب هيك بدك تفوت وتقتل الناس جوا؟ يعني ليش هالشغلة شو بتفرق عن القنبلة؟ يلا امشوا، تحركوا. أمرك. يلا. حاضر يا معلم. دورنا بكل مكان وما لقينا لا أثر. يلا لشوف، احكي وين بنتك؟ صدقني يا سيدي ما بعرف شي عنها. انت مقبوض عليكي. يلا خدوها. تأمر سيدي. حاضر سيدي. يلا بسرعة، تحركوا. طلعوا حواليكم. يلا. شو في؟ يلا انت وياه امشوا. والله ما بعرف شو في. شبكون. يلا يا جبناء، يلا. زيدان، لك مين هدول؟ حاج تصفنوا جهزوا أسلحتكم. هاتي باروتي. يلا خليكم متفقين. لك شمالي شو صار لي؟ لك الله يسلم هالايدين. الحمد لله، والله وشك خير علينا. رشا، اصحي على حالك. يلا لشوف. يلا انت وياه قوموا تحركوا من هون لشوف. يلا فوتوا، خلونا نقتله هناك. خير يا مختار؟ لك شو بك انت؟ لك شو جنيت يعني؟ بدكم تروحوا القطيعة هلا، شو عم تعملوا؟ العساكر ملايين القطيعة، خذ رجالك ونقلعوا. يلا. إيه لا تعيط، ليكنا رايحين. يلا رشا. يلا يا رجال. لا شو اغبياء. تفضل سيدي تفضل. الخالة سناء ما دخلها وما في داعي لتاخدوها، بس هي اعترفت انها انضمت لهم. اذا شايف في اي مشكلة صحية من اجل الموضوع شوي. القصة مو هيك منوب.
بس هي عملت هيك مشان تنقذ بنتها، وكلنا بنشهد على هالشي. ايه يا سيدي، هذا اللي صار. اصلا هي مستحيل تساوي هيك. والله أنا مهمتي إنه سلمها للمحقق، وبعدين المحكمة هي اللي بتقرر. طولي بالك، رح ياخدوا إفادتك وبعدين يطلقوا سراحك. ارفعي راسك ولا توطي النوم، انت بريئة. المشكلة ما بعرف على شو بدي أزعل، على هالبهدلة اللي تبهدلتها ولا على بنتي اللي ما قدرت أنقذها؟ بس انت ما تبهدلتي يا خالتي، وأي أم بمحلك رح تعمل نفس الشي وتضحي كرمال أولادها. إن شاء الله نرمين بتنفد. انقذها أنت، الله يوفقك وخليك جنبها واعتبرها يعني هي بتكون مثل أختك يا ابني، مشان هيك وقف جنبها. يلا امشوا. حاضر سيدي، رح نمشي. خالتي لا تبكي، رح نضل جنبك خالتي.